السلام عليكم البنات، كي دايرين الحدقات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في قناه اسلام. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم كرواسه ديال البطاطا اللي كتجي لذيذه بزاف. بصراحه ما غاديش تقنعوا منها. نبدا معكم بالمقادير على بركه الله ديال هاد الكرواسه. كنحتاجو هنايا نص كيلو ديال البطاطا اللي غسلتها ونقيتها ودرتها كتسلق في ميها مع قبيصه ديال الملحه حتى كتسلق مزيان كما كتشوفوا معايا. غادي نحتاجو مع هذا البطاطا 3 ديال البيضات وبيضه واحده باش غادي ندهنوا الكرواسه ديالتنا. وغادي نحتاجو 2 معلقات ديال خميره الخبز وجوج كيسان ديال الزيت وجوج كيسان ديال السنيده. هي راه ما غاديش تجي حلوه، واخا انها فيها 2 كيسان ما غاديش حلوه بزاف. دابا غادي معاك البطاطا كما كتشوفوا معايا حتى غادي تمعكليه مزيان تولي على شكل بوماد، ونرجع لكم باش تشوفوا الشكل النهائي تاعها. وهذا هو الشكل النهائي من بعد ما معكت البطاطا. انا درتها في الطحانه باش طحنات ليا مزيان ولات ليا على شكل بوماد. وإلا شفتوها ما بغاش طحن ليكم تزيدوها معلقه كبيره ديال الماء وغادي تطحن لكم بسهوله. ولا تمعكوها بهذيك المعاكه، ولكن هي خاصها تكون بحال هكا تكون مطحونه مزيان. وطحنوها او طحنوها في الطحانه ديال المطيشه حتى هي كطحنها مزيان. دابا غادي ندوزو باش غادي نبداو نخدموا هاد الكرواسه. عندي هنايا في الاناء فين غنعجن الكرواسه ديالتي غادي ندير قبيصه ديال الملح على حسب الذوق. من بعد غادي نضيف عليها 3 ديال البيضات وغادي نضيف 2 كيسان ديال السنيده وغادي نحرك مزيان حتى يندمج ليا البيض مع السكر السنيده. حتى كنتحصلوا على هذا القوام ديال البيض والسكر سنيده. ودابا غادي نضيف 2 كيسان ديال الزيت وغادي نضيف 2 معالق ديال خميره الخبز. ودابا غادي نخلط جميع المكونات حتى يندمجوا ليا مع بعضياتهم. وهذا هو القوام اللي تحصلت عليه من بعد ما تمجدوا ليا جميع المكونات. ودابا غادي نبدا نضيف البطاطا تدريجيا. هي كتبغي شويه ديال الدليك. واللي بغات تزيد حتى شاصيه ديال الفاني تزيدها باش كتهرس ليها هذيك الطعم ديال البطاطا. ولكن داك الطعم البطاطا اللي كيجي في الكرواسه كيعطيها واحد النكهه زوينه بزاف ما تقدريش انك تقنعي منها.
من بعد ما دلكت العجينه ديالتي كنتحصلوا على هذا القوام كما كتشوفوا معايا. ملي كتبغي دلك مزيان كما شفتوا في الصوره تدلكوها مزيان ديك البطاطا. ودابا غادي نبدا نضيف الدقيق. تقريبا هزت ليا 4 الكيسان ديال العنبه ونص. صافي ملي كتبداو تضيفوا الدقيق ما كتحتاجوا لا دليك لا والو، كتبداو غير تجمعوا في العجينه ديالتكم كما كتشوفوا معايا حتى كتحصلوا على هذا القوام. هي كتجي كتلصق. غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر ليا مزيان ونرجع لكم باش غادي نشكلوها. من بعد ما خمرات لينا كما كتشوفوا كيضاعف الحجم ديالها. غادي نحاول انني نجمع العجين تاعتي ونفرغها من الهواء ديالها. ضروري دهنوا يديكم بالزيت باش ما تلصقش ليكم. كتكونوا موجدين الطاوه ديال الفران وداهنينها بالزيت. ودابا غادي نبدا نشكل الكرواسه ديالتي عاديه كما كتشكلوا الكروس. كما شفتوا معنا العجينه كتلصق. ضروري انكم ديروا الزيت في ايديكم وتخدموها غير بشويه. وكل واحد كيدير على الحجم ديال الكرواسه اللي كيبغيها كبيره اللي كيبغيها صغيره. انا درتها متوسطه الحجم. كتقرصوها غير واحد شويه معايا باقا غادي تعاود تخمر تاني. غادي نبقى على هذا الشكل حتى نكمل الطاوه تاعتي كامله او العجينه ديال الكرواسه تاعتي كامله غادي نكملها ونرجع لكم باش تشوفوا الشكل النهائي تاع الكرواسه من بعد ما غادي تخمر.
كما كتشوفوا من بعد ما ساليت الكرواسه ديالتي كلها في الطاوه ديال الفران، انا غطيتهم وخليتهم حتى خمروا ليا مزيان وضاعف الحجم ديالهم. كما شفتوا معايا كتعطي واحد الكميه لا باس بها. ودابا غادي نخوض بيضه كامله كنطربها ودرت معاها تقريبا شي 2 معالق ديال الحليب. وغادي ندوز باش غادي ندهن الوجه ديال الكرواسه ديالتنا غير بشويه البنات، باش ما تحاولوش انكم تنزلوا الكرواسه مع هي دابا منفوخه خامره، وداكشي كتحاولوا انكم كدهنوها غير بشويه. غادي ندهن البنات الوجه الكرواسه كاملين اللي عندي، وغادي ندخلهم الفران على درجه الحراره 200. شعلوا الفوق والتحت. الفران كيتسخن من قبل تقريبا 5 دقائق باش يسخن لكم الفران. عاد ترميو الكرواسه ديالكم كتحمر من التحت ومن الفوق وكتخرجوها. وعلى هاد الاثناء غادي نكمل انايا الدهن ونرجع لكم باش تشوفوا الكرواسه تاعتي من بعد ما غادي طيب. كما كتشوفوا معنا هذا هو الشكل النهائي ديال الكرواسه تاعتنا. تنخلوها كتحمر لينا مزيان. كما كتشوفوا كتجي رطبه بزاف كالقطن. ما نعاودش لكم الا جربتوها تخلوا لي في الكومونتير كيفاش جاتكم، ولا كيعجبكم بحال هاد الكرواسات خلوهم لي في الكومونتير باش نبقى ننزل لكم النوع ديال بحال هاد الكرواسات. ودابا غادي ندهن الوجه ديال الكرواسه ديالتي بشويه ديال العسل. يمكن لكم تدهنوا الوجه ديالها بالكونفيتور، انا غادي ندهنها بالعسل وغادي نرشها بشويه ديال الكوك. وهي النتيجه النهائيه من بعد ما خرجتها من الفران وزوقت لها الوجه ديالها بشويه العسل والكوك. ما تنساوش ديروا جيم الى عجبكم الفيديو، وقولوا لي في الكومونتير واش عمركم جربتوا الكرواسه بالبطاطا. ولا كنتو مازال ما مابونيش في القناه تاعي تابوناو باش العائله تكبر. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.